هذا الفلتر من 1 ل10 قديش بيعصبك؟ 1% شحن موبايل، 3 بيعصبني كتير لأنه لازم يكون واحد يحسبها. المنوه بكرهه 6. شو هاد؟ أمي دقت لي 17 مرة، كتير مشكلة، بيعصبني يعني إذا أنا ما انتبهت على الموبايل. شواطات عادي. ايوه عجقة، وبالأخصية أنت رايح على الشغل وصاحب الشغل تبعك لاجئ، مشكلة. حنحطها 2. اللي بعده انك تكب على اللابتوب قهوة وتكبه، مشكلة والله. 5. اوه هي الزحطة مذلة. 7. انك تكون رايح عند حدا ويصير معك المشكلة، كمان مشكلة. محل متواليت عادي، فيك تكت مي مو مشكلة. ال message بيضايقني ال message لانه بعد منه في فاتورة، فمن هيك بخوفني. 1. تمام لك.